الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على صناعة المحتوى ولا الكونتنت كرييشن. بزاف ديال الناس كيتسائلوا كيفاش باغيين ولا كيفاش غادي يبداو صناعة المحتوى، واش فعلا صناعة المحتوى يقدر انه يعتمد عليه وانه يدير به المستقبل ديالو، انه يولي عنده واحد العمل اللي هو قار اللي يقدر يدير به بزاف د الحوايج. وكذلك غادي نقول لكم علاش ضروري ومهم في العصر ديالنا حاليا ان غادي خصو يكون عندك واحد الكونتنت كرييشن ديالك ولا واحد الحاجه اللي هي اساسيه. واخا تكون عندك واحد الخدمه ديالك واحده اخرى، واخا تكون عندك واحد الحرفه واحده اخرى، واخا تكون كدير اي حاجه واحده اخرى، علاش ضروري ولا خاصو يكون عندك الكونتنت كرييشن ولا يكون عندك صناعه المحتوى ولا كدير صناعه المحتوى. واخر حاجه غادي نهضروا عليها هو شنو غادي تحتاج باش تقدر انك تبدا هاد صناعه المحتوى، وشنو هما الصعوبات اللي غادي تقدر انك تواجههم ملي غتبدا صناعه المحتوى. اذا هذا الشيء كامل غادي نجاوبوا عليه ان شاء الله في هذا لا فيديو هذا. اذا حاول تتبع الفيديو معايا من الاول حتى الاخر باش تفهم مزيان شنو هو صناعه المحتوى وكيفاش غتقدر تبدا بواحد الطريقه اللي هي سهله بزاف. اذا من بعد الانترو وغادي نكمل. اذا اول حاجه غادي نبداو بها علاش الكونتنت كرييشن ولا صناعه المحتوى ولا واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف حاليا. اي مشروع كيف ما بغى يكون عندك واحد المحل تجاري كتبيع فيه شي حاجه، كتبيع الحوايج، كتبيع اي برودوي كتبيعو، يعني ضروري غادي خصو يكون عندك الكونتنت كرييشن ديالك. ولاحظنا هذا الشيء هذا انه الاغلبيه ديال الناس حاليا اللي كيبيعوا الحوايج يعني سبرديلات كيطماط اي حاجه عنده واحد المحل تجاري يعني عنده كونتنت كرييشن ديالو. عندك واحد الخدمات كتبيع يعني خدمات دي سيرفيس، يعني ما كتبيعش الحوايج ولكن كتبيع واحد الخدمه. مثلا شنو هي هاد الخدمه هادي؟ مثلا كتزيد لي فولورز في الانستغرام، مثلا كتزيد لي فولورز في الفيسبوك، مثلا كتزيد لي فولورز في اليوتيوب، يعني عندك واحد الخدمه يعني كديرها نتايا. ضروري غتحتاج الكونتنت كرييشن ولا غتحتاج انك دير صناعه المحتوى. اي حاجه كديرها يعني كدير واحد السيرفيس غتحتاج انه يكون عندك الكونتنت كرييشن ديالك. اذا صناعه المحتوى ولات واحد الحاجه اللي هي ضروريه. يعني حاليا كاينين المشاريع اللي هما على ارض الواقع، يعني كاين محلات محلولين، كاين ولكن ضروري غادي خصو يدوز للاونلاين، ضروري غادي خصو انه يدير صناعه المحتوى. علاش غيخصو يدير صناعه المحتوى؟ ما احسن له انه يجمع واحد العدد ديال الجمهور عن طريق صناعه المحتوى، يعني غيجمع واحد لي فولورز اللي غادي خصهم يكونوا حقيقيين بطبيعه الحال، واللي غادي يكونوا كيتابعوا، واللي غادي يبقاو يبارطاجيو يا اما السيرفيس ديالو، يا اما غادي يبارطاجيو له السلعه ديالو اللي كيبيع، يا اما غادي يبارطاجيو غيشهروا الموقع ديالو فين كاين هو وفين تيبيع هذاك البرودوي. وعن طريق هذاك الكونتنت كرييشن وصناعه المحتوى غادي يبقاو يجيو عنده الناس. يعني بلاصه ما كل مره غيبقى يدير واحد سبونسوريزي في الفيسبوك ولا في جوجل ادس، ولا غيبقى يدير واحد سبونسوريزي في التيك توك، ولا غيبقى يدير سبونسورزي في الانستغرام ولا في اي بلاصه، فقط غيبقى يخدم على الكونتنت كرييشن ديالو وغادي يبقى يشهر راسو هو وغادي يعرفوه الناس. والاغلبيه ديال الناس اللي لاحظنا حاليا قنوات في اليوتيوب، حاليا قنوات في الفيسبوك، عندهم دي كونت في الانستغرام واللي كيتسموا كمؤثرين. يعني وفاش كيديروا واحد المشروع ديالو منين كيفاش كيشهروه، كيفاش كيبينوه، كيفاش كيوصلوه للناس؟ علاش؟ عن طريق هذاك الكونت ديالهم ولا الكونت انستغرام ديالهم ولا كونت يوتيوب ديالهم ولا كونت فيسبوك ديالهم. يعني عن طريقه تما باش كيشهروا البرودوي ديالهم ولا كيشهروا المحل ديالهم وكيجيو عندهم بزاف ديال الناس المشهورين. شكون هما هاد الناس اللي كيجيو عندهم؟ هذاك المؤثرين اللي عندهم دي كونت في الانستغرام اللي يعني عندهم فيهم لي مليون ديال الفولورز، عنده 100 كا، عنده 200 كا، عنده 300 كا، عنده 400 كا، تيعيطوا لهم تيجيو كيديروا لهم الاشهار. علاش؟ عنده واحد الكونتنت كرييشن، عنده واحد القناه في يوتيوب، عنده واحد القناه في فيسبوك كيتابعوه الناس. يعني اي واحد بغى يدير واحد الاشهار لواحد البرودوي ديالو، المحل ديالو، اي حاجه، لما تيعيط كيعيط لهذاك السيد اللي عنده واحد اكبر عدد ديال لي فولورز في يعني في الكونت ديالو. وكيف ما بغى يكون هذا الكونت، يعني كان على الانستغرام، كان على اليوتيوب، كان على فيسبوك، ويقدر يكون حتى التيك توك حتى هو تقدر تزيدو، حتى هو ولا واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف. ونقدر نقول لكم انه قدر يتغلب على الانستغرام لحقاش فعلا التيك توك ولاو فيه واحد المتبعين اللي هما كثارين بزاف. اذا هذا الشيء علاش كينفع الكونتنت كرييشن ولا صناعه المحتوى. يعني تقدر تشهر راسك به نتايا وتبين البرودوي ديالك نتايا وتبين السيرفيس ديالك نتايا، وفي نفس الوقت تقدر تستافد ويعيطوا لك ناس واحد اخرين ويخلصوك على هذوك لي فولورز اللي عندك لحقاش عارفين انك درتي لهم واحد الاشهار للمحل ديالهم ولا البرودوي ديالهم ولا السيرفيس ديالهم، عارفين انه عندك واحد الناس اللي كيتيقوا فيك وغادي
يمشيو وغادي كان عندك السيد اللي وريتيه لهم عن طريق هذاك الاشهار ولا عن طريق هذاك الباج ديالك ولا يوتيوب ولا فيسبوك الى اخره. يعني وغادي يمشيو عنده. هنايا انت كتضرب عصفورين بحجر، كتشهر راسك في نفس الوقت وفي نفس الوقت كتخدم مع الناس وكيبقاو يعيطوا لك الناس لحقاش عارفين انه عندك كيف ما قلت لك واحد لي فولورز ولا واحد الجمهور اللي كيتابعك. اذا هذه اول حاجه علاش غادي خصك دير الكونتنت كرييشن. ندوزو للنقطة الثانية وهذه أهم نقطة اللي خاص أي واحد يركز عليها. كيفاش غادي نبدا هاد الكونتنت كرييشن؟ شنو هو هاد المحتوى اللي غادي ندير في الكونتنت كرييشن؟ كيفاش الماتيريال داكشي الاخر اللي كيخلي بزاف ديال الناس انه ما يبداوش. هذه اصعب نقطة هو البداية. كيفاش غادي تبدا؟ شنو غادي دير؟ شنو غتقول لهاد الناس؟ كيفاش غتوقف قدام الكاميرا ولا قدام التليفون وغتبقى تهضر باش توصل واحد المعلومه للناس؟ هذه اصعب نقطه اللي كيمر بها اي واحد كيبغي يبدا صناعه المحتوى، هو انه كيفاش يوقف قدام الكاميرا وانه يبقى يهضر وانه يبقى يوصل المعلومه للناس. وهذه فعلا واحد النقطه اللي هي صعيبه، ولكن هذه النقطه هذه راها ما غاديش تجي وغادي تتعلمها لحقاش راه من المستحيل. اي واحد كيبدا صناعه المحتوى في الاول غتلقاه كيخاف من الكاميرا، غتلقاه تيهضر هو مخلوع، غتلقاه تيهضر هو تيقلب الهضره، غتلقاه تيهضر هو تيخربق في الهضره. حاجه اللي هي طبيعيه وحاجه اللي هي نورمال وحاجه اي صانع محتوى بدا فيها قد داز من هذه المراحل هذه كامله. دابا كيفاش غادي نلقى الكونتوني ديالي، المحتوى اللي غادي نديرو؟ اول حاجه كاينين جوج ديال الطرق. يا اما كتخصص في واحد المجال، يعني المجال اللي عندك انت وغادي نشرح لكم. كاين مثلا واحد السيد دابا مثلا عنده واحد الخدمه كيصوب شي حاجه. مثلا نعطيكم واحد المثال، ميكانيسيان ديال الطوموبيلات، واحد السيد كيصوب ميكانيسيان. يعني هاد السيد هذا الا كان كيصوب الطوموبيلات يعني عنده واحد المجال اللي هو زوين بزاف ويقدر انه يتخصص فيه. يعني كل مره غادي يصوب لنا واحد الفيديو ولا غيصور لنا واحد الفيديو غادي يهضر لنا على واحد الحاجه اللي كتصوب في الطوموبيل. مثلا اليوم غادي نوريكم الطريقه كيفاش كتركب الكروا ديال الطوموبيل. مثلا الفيديو تاعي كيفاش الناس يقدروا انهم يديروا الفيدونج للطوموبيل ديالهم. مثلا المره الجايه يولي لنا كل مره يقدر انه يدير فيديو فقط عن طريقه الخدمه اللي كيدير هو. يعني غادي يبارطاجي معنا واحد السيرفيس، غيبارطاجي معنا واحد الخدمه اللي كيديرها هو. وطبيعه الحال بزاف ديال الناس كيهتموا بزاف بهذا الدومين ولا هذا المجال ديال الطوموبيلات، كيفاش يصلح هادي، كيفاش يصوب هادي، كيفاش يدير هادي. وبطبيعه الحال مره على مره هنا غادي يبدا كيكتشف بزاف ديال الحوايج وغيتخصص في المجال ديال السيارات. اذا هنا الا كان عندك واحد المجال وكنتي كتفهم فيه، مثلا كنتي ميكانيسيان، مثلا كنتي يعني كاينين اطباء وكيديروا كونتنت كرييشن، كاينين يعني بزاف ديال لي دومين تقدر انك دير بهم كونتنت كرييشن. يعني اي واحد مختص في شي حاجه. يعني كاين اللي كيدير الحجامه وكيدير الكونتنت كرييشن، كاين اللي كيدير يعني راه اي دومين انت مختص فيه وكتفهم فيه مزيان فراك تقدر تبدا به وتقدر دير به الكونتنت كرييشن. اذا هذه هي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه كيفاش غتبدا الكونتنت كرييشن؟ كاين اللي كيتبع الترند، كيهضر على اي حاجه دايره ضجه يعني في هذا الوقت هذه. اذا لاحظتوا معايا انه في الدعم الاجتماعي المباشر فاش كان الدعم يعني الاغلبيه ديال الناس وانا شخصيا فاش كان الدعم الاجتماعي المباشر وكانوا كيهضروا عليه، اي واحد كيهضر على الدعم الاجتماعي المباشر طبيعه الحال كاينين ناس ولكن خاص تحط المعلومه حقيقيه، تحط المعلومه اللي هي صحيحه، تحط معلومه يعني ما تكونش غلطه. يعني خاصك تكون متاكد انه اي معلومه غادي تجيبها، اي معلومه غتوريها للناس، اي معلومه غتبارطاجيها مع الناس، خاص تكون واحد المعلومه اللي هي حقيقيه باش حتى الناس فاش يتفرجوا فيك يعرفوك انك كتقول لهم واحد المعلومه اللي هي حقيقيه. اذا هما جوج ديال الطرق اللي تقدر تبدا بهم صناعه المحتوى. اخر نقطه غادي نهضر عليها كيفاش غادي تبدا يعني تصور. واش ضروري غادي خصك كاميرا؟ واش ضروري غادي خصك اضاءه مجهده؟ واش ضروري شوف، ما عمرك ما تقلب على الكماليه، ما عمرك ما تقلب على داك الشيء يكون عندك هو هذاك. بدا باش ما عندك واحد التليفون حطو ودير واحد الاضاءه يعني صوبها لراسك، سير قدام شي بلاصه فيها الضوء الى اخره وبدا كتصور وبدا على الاقل بعدا هي بارطاجي وري راسك للناس باش يولفوك الناس وباش يبداو يتفاعلوا معاك الناس. وديك الساعات تقدر انك دير واحد الماتيريال اللي هو مجهد. اما الا بقيتي كتقلب منه انك دير واحد الماتيريال اللي هو زوين الى اخره فراه ما عمرك ما غتبدا وما عمرك نهائيا ما غتحط شي فيديو في يوتيوب ولا فيسبوك ولا في اي موقع من مواقع التواصل الاجتماعي. اذا وصلنا للنهايه ديال لا فيديو كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم بزاف. بطبيعه الحال الا عجبك الفيديو ما تنسى انك تبارطاجي مع الاصدقاء ديالك مع العائله ديالك مع اي واحد كتعرفو. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، كنشكركم بزاف على الاشتراكات ديالكم، كنشكر اي واحد كيخلي لي واحد الكومونتير اللي هو زوين تحت الفيديو. شكرا لكم بزاف وبستنى عليكم حتى الفيديوهات اخرى ان شاء الله. باي باي عليكم.